لاباس عليك؟ بخير. رمضان مبارك سعيد. علينا وعليك، ربي يخليك. لا يخطيك. دائما في رمضان كنديروا تخفيضات وكنديروا شي حاجة زوينة هكا للمتابعين ديالنا، وحنا دائما نديروا لهم les soldes. déjà كنا درنا les soldes المرة اللي فاتت تويبات je pense حتى ديال ال matelassé درنا في ال uni ب 35 درهم، ودرناه حتى في ال matelassé اللي كان solde ب 100 درهم. اييه، وهادو راه مازال des promos بالنسبة للناس اللي كيسولوا عليهم، وان شاء الله اليوم غادي يشوفوا معنا des promos جداد. برومو ديال اليوم هي البرومو اللي كيتسناوها بزاف في les imprimés. بزاف الناس يبغونا نديروا لهم les soldes في الزواقات. اليوم اخترت لكم زينب 12 زواق. نشوفوا حتى les unis ديال 35 درهم، وغادي نشوفوا حتى ال mariage ديال هاد 12 زواقه ان شاء الله. اييه، هما هادو اللي اختارينا، غادي نبينوا لهم بوحده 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 بوحده، ومن بعد غادي نبينوا لهم. نبداو لهم بهاد الزواقه. كاينه هادي. اييه، هادي المبره في الرقيق. هادي الا شفتيها ال tissu ديالها مختلف على الاخرين، كتمسيها بحال مبره، بحال هي راه مبره. voilà، هادي مبره رقيق، كتفكرني بحال ديال هذوك الجلالب وهذوك التكاشط اللي كنا كنديروا زمان. هادي مبره خفيفة، هادي راه تجيكم في طليمطات هكايا ديال الربيع بحال هكا. كنشوفوا حنا دابا نيت الحال دابا سخن شوية. وحتى بالنسبة les petits coussins اللي غادي ندخلوهم في les petits coussins مثلا، ولا حتى الا بغيتي تخدمي فيه في شي صالون بلدي. اي oui، تجي بلديه في الحقيقة. بلديه مثلا الا بغيتي ديري ليها la base تكون unie وهي تخدميها في المخاد، ولا ديريها غير في الفرماجات. نوريهم غير الزواقه كي دايرة. ها هو شادها لنا عبد الرزاق. تقدر كما قلتي راه تجي في المخاد، تجي في المهم كتبقى مسالة الخياطة كيفاش غتخرج هاد التفريشه. ايوا نسقوا لهم هاد اللوين مع les unis ديال 35 او 40 درهم على حسب شنو كاين، على حسب دابا غير على حسب 35 درهم. كاين هاد la couleur هذا اللي غادي نمغيو معاه. وكاين هذا ديال 40 درهم، هذا ديال 40 درهم. وهاد اللوينات راهم كاينين حتى ديال اللي بغا شي حاجة زايدة في الجودة. voilà، كاين ديال 50، كاين حتى ديال 60، كاين ديال 80، وكاين حتى ديال 90. كاين حتى 90 درهم. واللي بغى يدخل مع حتى ال matelassé راه يدخل معاه. ايه، ال matelassé شحال خليناه المرة اللي فاتت؟ بالنسبة لهاد ال matelassé باقي en promo، هذا باقي ب 100 درهم. وبالنسبة لهذا هاد ال matelassé اللي مبيكي باقي ب 120 درهم. 120 درهم. المهم حنا غادي نحاولوا ندير لكم التنسيقات ونعطيكم الاثمنه. الوحيد اللي ما بقاش في هاد ال matelassé هو البوغدو. صافي البوغدو سالا فيه. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على البوغدو ما بقاش فيه غير الصفر، وفيه هاد الخضيضر، هذا خضر royal، وفيه ال bleu marine، وفيه ال gris. اما البوغدو لان كانوا خمسة اللوينات، البوغدو قلتي لنا سالا. alors نشوفوا التنسيق ديال هاد الثوب ديال المبره هو الاول. alors هنا غادي نسقوه مع واحد جوج اللوينات او لون معاه الباج. زعما البيج بحال راه ماشي لون. البيج مسكين ديما ظالمينو، البيج كيدخل مع اي حاجة. هنا دخلتي لنا معاها زين بهذا ال violet وهاد ال blanc cassé. اييه، ال blanc cassé بالنسبة الا شفتي هو راه فيه multicouleurs، فيه ال vert، فيه ال bleu ciel، فيه ال rose، فيه ال violet. حنا بغينا ندخلو مع شي لون اللي يهدنو، ومشيت فيه بلا قياس. دخلنا معاه ال blanc cassé. alors دخلتي ال blanc cassé وال violet. قلتي لي ما بغيتش ندخل مع الخضر لان الخضر هو اللي طاغي عليه، بالتالي ما غاديش يخرج هذا اللون. خاصنا نديرو اقل لون، ديما كنقولوها انا وياك، ديما اللون اللي تيكون القليل في الزواقه هو اللي نخرجوا به الزواقه باش كتبهج، كتعطي، كتبان لينا اكثر. alors هذاك اللون اللي درنا هنايا شمن ثوب هذا؟ هذا الثوب ديال 35 درهم. هذا ديال 35 درهم. voilà، شوفوا لي هذا راه تويب ديال 35 درهم. هذا اللي في la base هنايا، هذا اللي في la base ديال 80 درهم. ديال 80 درهم. هذا فيرزاتشي، هذا بريستيج. بريستيج. alors هذا بريستيج ديال 80، هذا ديال 35 درهم. وغادي نجيو l'imprimé باش نشوفوا شحال الثمن ديالو. بالنسبة لهاد l'imprimé كما قلت لك اختي كريمة غادي نديرو فيهم des soldes، غادي يبقاو ب 45 درهم. 45 درهم. 45 درهم، 50%. 50%. alors 50% على هاد الزواقه والزواقات اللي غادي نوريكم. غير بقاو معنا باش نكتشفوهم كاملين، باش نوريهم لكم في الاول حتى نماريوهم باش تعرفوا كل زواقه. alors 45 درهم طيلة شهر رمضان غيبقى هذا هو. الثمن. الثمن. يلا استغلوا الفرصة وبدلوا ال séjour، لان العيد تبارك الله حتى هو، الا ما بدلتوش في البداية ديال رمضان فبدلوه مع العيد ان شاء الله. علاش لا؟ بهذه الاثمنه راه جد جد مشجعه، 45 و35 درهم، و séjour غادي يطلع مطرطق ان شاء الله. نشوفوا الزواقه الثانية معاك. نمشيو لهاد الزواقه الثانية اللي اقترحتي علينا، حتى هي ضمن الزواقات اللي غيكونوا فيهم ال solde ديال 50%، بمعنى غتبقى ب 45 درهم بدل 90 درهم. Alors نشوفوا معاك الزواقه، غادي نحيدوا هاد الخديه. Alors الزواقه كتجي بحال هكذا، كيجي فيها واحد اللوينات، فيها الصفيفر، فيها واحد ال violet، ال vert، فيها ال gris taupe، فيها حتى هاد ال jaune. Alors انت اختاريتي لنا ال taupe واختاريتي لنا معاه هاد باش تخرجيها. يقدروا اللي ما بغاتش ال violet تقدر تستعمل مثلا ال jaune. Oui، تقدر دير الصفر. ولا دير هاد ال vert هذا. هاد ال vert البارد هذا. ولا بحال غادي ال vert. دير هذاك ال vert هو la base وتدخل مثلا هاد ال violet هو في les petits coussins. في les petits coussins. قلتي لي الناس اللي ما تيبغيوش بحال هاد اللوينات اللي كيكونوا هكا flashy، ما كيبغيش هاد اللون في la base، اللي كيبغيو الالوان calme مريحه للعين، نقدروا يديروا هادو في les petits coussins يجوا زوينين. ونقدروا نديروا حتى la base تكون مثلا في ال beige taupe ونخدموا بهادو في les petits coussins وصافي. تقدري مثلا ديري هذا وال jaune في نفس الوقت يجيو زوينين في les petits coussins. تبارك الله عليك. Alors الثمن ديال هذا هو 45 درهم، هذا ديال 80 درهم، هذاك بريستيج، هذاك ديال 50 درهم، وهذا ديال 50 درهم، وراه كاين حتى ديال 35 درهم، كاين حتى في 35 درهم. Alors حنا كنسقوا لكم غير اللوينات، ولكن هاد الالوان راه كاينه في جميع الاثمنه من 35 وانتم طالعين حتى ل 90، حتى ل 90 درهم. Le maximum هو 90 درهم. Alors الثالثة اللي هي هذه، هذا المطارد. هذا moutarde jaune تقريبا، ما بين الصفر والمطارد، وفيه هذا ال rappel ديال le gris gris. هو مثلا الا شفتيه من هنا كيبان لك gris noir. Gris noir. وفيه هذا ال bleu. Alors هذا نسقتي لينا مع الزرق، خرجتينا بهاد الزرارق شوية باش يبقى ال rappel ديالو، لانه يبين هنايا، وخرجنا le gris. و le gris، هاد le gris ديال 35. هذا ديال 35. هذا ديال 35 درهم، وهذا ديال 40 درهم. ديال اي سحب لي ديال 80. ديال 40. علاش ديما 40 ديالهم كنتلف فيها، حيت راه الملمس ديالو رطيب حتى هو. حتى هما كيكونوا velours. Oui، هادو قلنا 40 و35 درهم، وهذا ديال 5 داخل في ال solde اللي كيبقى ب 45. 45، هذا راه غير solde ديال رمضان بالنسبة les imprimés solde، اما بالنسبة les unis هذاك هو الثمن ديالهم تصولداو وبقاو بحال هكا. بالنسبة les imprimés اختارينا لكم هاد الزواقات اللي غنديروا فيهم ال solde طيلة شهر رمضان 50% عليهم. بامكاننا نبدلوا اللون ولا نخليو غير هاد؟ بامكانك تبدلي اللون مثلا، تقدري تبدلي هاد ال gris foncé ديريه beige taupe. Beige taupe. نقدروا نديروا beige taupe. تقدري ديري beige taupe، تقدري ديري ال moutarde. Moutarde مع هذا غادي يكاسي لك، غادي يجي يكاسي لك. هو في الحقيقة ال beige taupe كنظن يمكن يكون احسن باش ما نمشيوش داكشي اللي flashy بزاف. حتى الا بغيتي مثلا ديري beige taupe مع ال beige clair راه يجي مزيان. يجي مزيان. Voilà، المهم حنا كنعطيكم غير افكار، بقاو معنا مازال عندنا زواقات غادي نسقوهم لكم ديال 45 درهم. ودابا دزنا للزواقه الرابعة، ياك وصلنا للزواقه الرابعة. هاد الزواقه هي الرابعة. Oui، هادي عاوتاني فيها الوريضات وداكشي بحال شي طابلو تبارك الله. شوفوا اللوينات كتبان بحال مرسومه باليد. هادي كتجي بحال مرسومه، حتى la couleur ديالها كيبانوا لك mat. Oui، ما فيهاش ديك اللمعة بزاف، ما فيهاش ديك اللمعة بزاف، بالتالي كتبان بحال الطابلو كيف قلتي. Alors هنا كتيح لنا الفرصة بزاف د اللوينات، le rouge brique نقدروا ندخلوا واحد صفر بارد، نقدروا ندخلوا ال violet، ودائما كنهرسوا البيج. هنا حطيتي لنا ال violet. Violet تقدري ديري la base هي هاد الباج وهادو في les petits coussins، ولا تقدري مثلا ديري canapé كله بهاد ال beige و les petits coussins من هادو، ولا كانت عندك les chaises ولا بوف تقدري تخدميها بها. تجي غزاله. وحتى واحد اللون ما نساوش، هو هاد ال vert بحال ال vert militaire، حتى هو غادي يجي روعه، يجي شي حاجة غزاله. نتخيلوا دابا عندنا canapé في ال vert، هذاك ال vert بحال ال vert militaire كامل كله، ونديروا les petits coussins، ندخلوا الباج، ندخلوا ال violet، ندخلوا هذا، بغى يجيو صداع. المهم تخيلتها انا في راسي، عجبتني الفكرة. هو راه فيها بزاف les couleurs، فيها هاد ال bleu ciel، فيها هاد مثلا بحال فيها هاد ال rose fuchsia، فيها les couleurs، فيها اللوينات اللي كتيح لك الفرصة انك تنسقي بها بزاف د الحوايج. وعندنا حتى ال rouge brique نقدروا نحطوه، واخا سي عبد الرزاق عطينا هذاك ال rouge brique نشوفوه، نحطوه فوق الباج معليش. نحطوه ماشي مشكل. نحطوا لينا هكاك حتى ال rouge brique راه تيجي لانه كاين هنايا. Voilà، شوفوا ليا كاين هنا. شفتوا ال rouge brique عاوتاني شوفها اخرى تيجي غزال. بالنسبة للتويبات اللي دخلنا دابا راه كاينين ديال 35 45 درهم. وكاينين ديال وكاين حتى تاع كاين 80 ديال درهم. 50، كاين ديال 80، وكاينين ديال 35 درهم. كاين كلشي. alors اللوينات كاملين راه كاينين. بالنسبة لهذا راه حتى هو قلنا لكم solde 45 درهم، يعني 50% فقط في شهر رمضان. من وراء شهر رمضان ما شفتوني ما شفتكم. صافي. يقدر يكون ديك الساعة طاح شي برومو، تكون شي برومو اخرى. من شهر رمضان هذا درنا لهم 45 درهم، اختارينا لان بزاف الناس كيقولوا ديروا les soldes في les imprimés. alors زينب فكرات فيكم وقالت لي غنختار لهم 12 زواقه غندير فيها ال solde طيلة شهر رمضان باش ما تضيعش حتى هي، لانه 50% زعما راه غامرات معاكم بزاف. 50% قل من ثمن الجمله، قل من ثمن الجمله، voilà قل من ثمن الجمله، لانكم تبارك الله ولفتوا المحل وكتقداو منه، فبغينا هكا ندير لكم بحال شي cadeau خاص برمضان. نمشيو لهاد الزواقه حتى هي اللي داخله في ال solde، فيها اللوينات، لوينات صيفيه، ربيعيه. voilà شوفوا لي شحال تاع الالوان فيها، نتوما لكم le choix تدخلوا اي لون. اي لون. حنا هنا حطينا لكم كمثال هذا اللون، هذا بوردو، هذا بوردو، واحد بوردو بارد. عرفتي مع الدرجات ديال الالوان اللي عندكم ما نقدرش نقول السميات ديال الالوان كاملين، لان عرفتي les unis تبارك الله شحال ديال الالوان. alors اللون كتشوفوه قدامكم زعما صافي. اللوين هضر على راسو، اللون هضر على راسو. وهذا اللون كيف تشوفوه حتى هو. voilà alors دخلنا لكم معاه جوج لوينات، واحد ال bleu هذا بحال غادي بحال ال bleu marine تقريبا، بحال ال bleu marine mais clair شويه. هو هذا اللي كاين تقريبا هنا، تقريبا اللي كاين هنايا. راه تقدروا تدخلوا معاه حتى هذا اللون هذاك ال vert pistache، وضروري لهم شوية الباج. ولا بغيتي تدخلي الباج تقدر تدخلي، انا ماهي لكم معاه الباج. اييه نشوفوا الباج حتى هوايا، ها نحطوه فوق هذاك ال bleu نيت. voilà ال beige حتى هو، voilà ال beige كيخرجها، كيخرج voilà. وتمشيو في داك الباج اللي غادي لل blanc cassé، يعني ماشي beige، un blanc cassé كيجي احسن. راه عندنا ال blanc cassé، المهم عطيناكم غير هاد اللوين بحال هكذا. alors هذا حتى هو 45 درهم، هذا 40 درهم، 40 درهم، هذاك 80 درهم، 80 درهم، وهذا 50 درهم، وهذا ديال 50 درهم. ودائما في les soldes ديال 45 درهم، يعني 50% ديال les imprimés. عندنا هاد الزواقه، هاد الزواقه اللي شوية جريئة كما تنقولوا، شاعله. voilà هاد الزواقه شاعله، كتجي مع الباج، ما نهضروش عليها لان فيها الباج، فيها الباج. هي ما من الاحسن ما ديريش هاد le rouge اللي فيها بزاف، لحقاش هي déjà شاعله تعاود دير le rouge تفاداه يعني اما الباج اما تكاسي بهاد ال vert canard. هاد ال vert canard جات غزاله صراحة مع اصلا ال vert canard وال beige بجوجهم كيجيو mariage، تيجي mariage خطير. voilà دخلتي لنا ال beige وال vert canard مع هاد الزواقه، حيت الا شفت انا هاد الزواقه غنبقى حيره نقول اشنو اللون اللي ممكن ندخل معاها، mais vraiment هاد اللون اللي خرجتي لنا به الزواقه مع البيج جات واو، جات top. بانت هادي تقدري تخدمي بها حتى الصالون بلدي. اييه كتجي حتى هي في الصالون البلدي، تقدري مثلا ديرها في الفرماجات مع الباج. اييه في الستادر، الستادر. غير ما نكثروش منها، ديما الزواقات اللي كيكونوا هكا شوية flashy ولا كيكون فيهم بزاف les motifs ما نكثروش منهم. مثلا غير في الفرماجه يبان لك غير le coin هو اللي عاطي، ولا base unie كتكون باج لوين بارد كيخرجها. 45 درهم هذا، 35 درهم، 35، 50 درهم و50 درهم. وغادي نمشيو دابا الزواقه السابعة، حيت حنا وصلنا دابا 6 ديال الزواقات. دائما مع التنسيقات ديال الالوان وديال اللوينات الزواقات اللي فيهم ال solde. هذه الزواقه السابعة، وصلنا دابا 7. هذه تقريبا الثانية ديال اللي كنا شفنا اول وحده، ثاني وحده كنا شفناها. هذا اللون الثاني ديالها. هذه داخل فيها l'orange مع شوية le gris مع هاد le vert اللي هنا، هاد بحال vert militaire، تقريبا نقولوا vert militaire normalement. هذا راه vert militaire. دخلتي لنا مع هاد le rouge brique ودخلتي لنا مع هذا. ما بغيناش نعاودو ندخلوا البيج لانه déjà دخلنا في الزواقات بزاف، راه البيج راه تحطوه في اي بلاصة. هذه كتمشي حتى مع البيج، كتمشي مع حتى البيج. الزواقه الاولى. انا كاع ما انتبهت بانها نفس الزواقه. هذه الاولى، هذه الثانية. voilà شو حتى هذه راه تحطوها مع هذا، شفتوا هذه حتى هي راه تخرج غزاله مع هذا. alors هذوك الزواقات راه اللوينات اللي كنعطوكم راه ماشي زعما بوحدهم اللي كيتماشاو، راه حنايا كنسقوا لكم، ولكن فاش كتجيو راه تقدروا تبدلوا اللون. تقدر تبدل اللون. هذه جات خطيرة، الا ما كانتش مقتنع حتى بهذاك اللون راه تقدر تبدل changer اللون. شوفوا بحال دابا هذه la base وهادو في الخدادي غادي تجيو غزالين. 45 دائما، 45 درهم، 45 درهم دائما. بغينا نشوفوا واحد الزواقه déjà دوزناها فاش جبدنا هاد ال vert militaire، بغينا نوريكم حتى راه تجي حتى مع ال vert militaire هذيك ديال اللي فيها الوريضات. زينب نشوفوها نيت معاك. اييه هادي نسقو. شوفوا ليا عاوتاني هادي مع ال violet، شفناها مع le rouge brique ياك، درناها مع البيج. شوفوا ليا عاوتاني هنا، عاوتاني تنسيق خطير. شوف اخرى هنايا. هنا خطيره، راه قلتها لكم قبيلة ولكن ما كانش حدانا هذا، فاش قلت لكم راه جيتها مع ال vert militaire قلت لكم تخيلتها فاش جابت لي اللون زين صافي. شوفوا ليا هذه عاوتاني جات زوينة، la base في هذه والخدادي بحال هكا مع les petits coussins في le rouge brique غتجي top. 45 دائما حنا في les soldes ديال شهر رمضان في les imprimés والتويبات هادو les unis راه كيبداو من 35 درهم. وغنمشيو نشوفوا واحد الزواقه اخرى تقدر تجينا حتى مع هذا نيت، بما انه جبدنا هذا ال uni قليل فين كنسقوا هذا اللون ال vert militaire، هو قليل قليل، هو قليل ما تيخرجش بزاف، ما كايناش بزاف. هذا الثوب ديال هذه ديال 35 درهم، هذا ديال 35 درهم. alors séjour اقتصادي غيطلع لكم 35. شوفوا لي اللوينات كيفاش دايرين. غنشوفوا واحد الزواقه اخرى اللي كنقول لها السلسلة يمكن بحال هذيك la marque ديال oui غوتشي بحال هكا. oui نشوفوا. وهذا تقدري تدخليه يعني في اللوينه بجوج، يا هذا اللي فيه اللي فيه l'orange، يا هذاك اللي فيه شوفوا لي عاوتاني، حيت هذا gris غادي ما بين ال gris وما بين هذا اللون. هو هذا il faut تحطيه على ال gris عاوتاني غادي نحطيه معاه، حيت حنا déjà ماريناه لكم مع ال gris. alors كلشي هاد الزواقات غادي يبقاو لكم solde. غادي نشوفوا حتى هذيك اللي كتجي في ال vert، هذا حتى هو داخل في ال solde ديال 45 درهم. نشوفوا اللون الثاني ديالها معاك، هذا بحال vert pistache. مثلا عندك séjour ولا صالون بجوج، صالون كله فيه uni، تقدري تدخليهم بجوج في les petits coussins مع واحد ال uni هذا مثلا. ال rappel ديالهم لهذا la base ديالهم مثلا اللي فاتني نفس la couleur، نفس اللون هو هذا، تقدري تدخليهم بجوج لانهم نفس ال motif وجمع بيناتهم داك la couleur، جمع بينهم هذاك اللون بطبيعة الحال. ونقدروا قلنا نبدلوا هاد la base بال gris. دائما حنا في 45 درهم مازال عندنا زواقات وحدين اخرين، خليكم معنا. وهانتوما فاش حطينا غير بوحدو حيدنا لكم هذاك l'orange باش يبان لكم، يمكن ما يبان لكمش التنسيق ديال الزواقه، حتى هو راه تيجي رائع غير بوحدو. وشوفوا لي الزواقه الاخرى كيفاش جات دايرة. هذه راه déjà كندوزوها لكم شحال من مرة، هذه الزواقه africaine voilà. شوفوا لي اللوينات راه فيها بزاف ديال الزواقات كيتشابهوا بحال هادي عندنا في المحل. اليوم اختارينا لكم هادي. كاينه هادي، كاينه هادي اللي هنا فيها هادي، اييه هادي اللي كتجي بزاف، كاين بزاف. حنا المهم شوفوا لكم هادي اللي solde، الاخرين راه باقيين الثمن ديالهم. عقلوا على هادي، هادي هي اللي solde. هادي راه soldée voilà، فيها بزاف اللوينات نقدروا نسقوهم اللي تقدروا تلعب. دخلنا معاها هاد الموف ولا violet. هو مثلا درتي ال base تقدري ديري violet في les petits coussins، ما عجبكش violet تقدري تدخلي rouge brique، تقدري تدخلي موطارد، حتى هاد le vert هذا. ال vert اللي كنا درنا دابا ها هو كاين، هذاك كلشي فيها ال gris، فيها ال bleu، فيها بزاف ديال اللوينات. les motifs اللي كيكونوا multicouleurs كيعطوك المجال انك تبدلي وانك ما تمليش منهم، تنسقي كما بغيتي. دائما 45 درهم. وعطينا هذاك اللوين ال vert، واخا درناه جوج مرات في التنسيقات معليش، باش نوروكم بانه تبارك الله فيما حطيتي قادي الغرض. passe-partout هذا. ناضي. راه نشوف حيت راسك، عطينا نشوفوا. اييه شوفوا لي عاوتاني دابا تبدلات الشوفه. صراحة انا هذا اللون حمقني، علاش اللي حطيتيها عليه كتجي معاه. شوفوا لي عاوتاني غير ال rappel ما بينه وبين الباج. اسمح لي عبد الرزاق خويا نشوف من هنايا باش نوريهم غير اللون، حيت اللمعة تتبدل. شوفوا لي اللون كيفاش داير، كيجي غزال. دخلنا مع هاد ال violet ولا دخلنا مع هادو كلهم تيجيو غزالين، لانه في بزاف ديال اللوينات كما قلنا. غادي نمشيو نشوفوا زواقه اخرى اللي فيها ال solde حتى هي ديال 45 درهم، يعني 50%. بقاو معنا. alors مشينا للزواقه ما قبل الاخيرة، هي هذه اللي فيها داخل فيها واحد ال noir، داخل فيها ال vert، داخل فيها اللوينات اللي كتشوفوا. هذه باش تخرجيها لينا انا غنوريكم اللوينات اللي معاش دارتها. alors درتيها مع هاد الصفر، واحد الصفر بارد بحال قريب يولي moutarde. alors هذا صفر بارد دخلتيها مع ال vert eau. نشوفوا الشوفه من هنا، هذا ما بين vert eau vert canard. اييه عندك الصح، حيت ماشي داك ال vert eau البارد، حيت كاين واحد الدرجة اخرى في ال vert eau. تقدري تدخليها مع ال bleu marine، تقدري تدخلي ليها les petits coussins في ال vert pistache، في هاد le rouge. ولكن هاد التنسيق اللي درتي خطر، هي déjà غامقه. voilà بغات خاصها شي حاجة تكون اللون فاتح. وهاد le jaune راه جابوا لينا عبد الرزاق، هو مول الفكرة باش باش حقوق البث، حقوق التاليف، حقوق التاليف ماشي حقوق البث، حقوق التاليف باش ما نظلموش. voilà هاد اللون جابوا لينا خويا عبد الرزاق، هو اللي قال لنا ضروري ديروا لينا مع هاد الزواقه باش يخرجها. شوفوا ليا التنسيق كيفاش جا داير. رائع، 45 درهم دائما في les soldes. وهذا 60 درهم. 60 درهم. هذا وهذا 80 درهم. 80 درهم. ونمشيو للزواقه الاخيرة، وغنمشيو كما قلنا لكم للزواقه الاخرى. voilà، شوفوا لي عاوتاني باش نوريكم الدرجة اللي درنا قبل. وهذا راه تبارك الله كاين واحد la différence. اييه. هذه foncé، هذه هذا vert eau. هذا vert eau وهذا غمق منه شوية. voilà، شوفوا ليا الزواقه عاوتاني. هذه نقدروا ندخلوها مع ال vert eau ونقدروا ندخلوها حتى مع واحد voilà، هذا اللون اللي كاين هنا بحال ال ciel. بحال ال ciel، ولا تقدري تدخليها مع مثلا marron وتهرسيه بال vert eau. ايه، déjà نسقناها لكم مع ال marron، شحال من مرة نسقناها مع ال marron. alors هذه حتى هي داخله في التويبات اللي فيهم ال solde ديال 45 درهم. نشوفوا هذا اللون اللي عطانا خويا عبد الرزاق حتى هوايا، هذا بحال ال ciel. بحال ال ciel، بحال bleu غير شويه، كان شوية غيولي bleu jean، كمل قرايته يولي bleu jean. نشوفوا معاه. تقدر تدخليها حتى مع ال taupe. لا، taupe حتى هو غادي تجي خطيره. شوفوا لي عاوتاني هنا، دائما تشوفها كتبدل مع على حسب اللون الالوان اللي كندوزو. و bien sûr راه ال marron راه ما نهضروش عليه، راه تيدخل حتى هو كيجي غزال، déjà نسقناه لكم. كلشي هاد الزواقات اللي شفنا اليوم زينب غادي يبقاو ب 45 درهم، تخفيض ديال 50% بمناسبة رمضان، طيلة شهر رمضان هاد الثمن غادي يبقى. ما عليكم الا تواصلوا في الارقام اللي كنخلي لكم لتحت، دائما رقم التليفون ديال زينب والرقم ديال عبد الرزاق اللي مختص في الجملة بالنسبة للناس المحلات اللي بغاو يعني تويبات يخدموا بهم هادو les tapissiers. مرحبا بكم. العنوان دائما نذكروا بان احنا في قصريه الصفريوي، درب عمر، رقم المحل 16. رقم المحل 16. ورمضان مبارك سعيد، والى فيديو قادم ان شاء الله. ان شاء الله.